زين. النقطة الضرورية في عمل الهيكل أو اتفاقية الهيكل، بعض المقاولين يذكروا لك نقطة أن في حالة الحفر حصل جبل فيحتاج إلى أكثر من سيارة، فأنا بيذكر لك أنك أنت تتحمل مسؤولية. أيضا الحديد، في حالة أن سعر الحديد بيعطيك لمت سعره من كذا لكذا، في حالة أن زاد أيضا يتحمل المالك التكلفة. إنزين. بعد ذلك يذكر لك الأشياء مثلا معك السور، معك الصرف الصحي، هذه كلها لازم تذكر في العقد بالمسؤول عنها. لأن المقاول لما يتفق معك على مساحة المبنى، يتفق معك على مساحة المبنى، ليس مساحة الحوش، ليس العمل في الحوش، ليس الانترلوك اللي يركب في الحوش، هذه مساحة خارجية. إذا المقاول راح يتحملها ضروري يذكر لك إياها في العقد. إذا المقاول ما راح يتحملها تكون أنت الصورة معك واضحة، يعني بعد ذلك ما تكون فيها مشاكل. والله السور من يعمله ما ذكر لك إياها في الاتفاقية، هنا أنت تكون معك إشكالية. لازم تكون هذه النقاط